السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. في الفيديو بتاعنا بقى هنحضر غدا حلو قوي. انا بسميه غدا 10 دقايق او غدا الازمات والزنقات وكده. يعني لو انتي واحدة موظفة وملحقتيش تعملي غدا، مفيش اسهل من الغدا بتاع النهارده. او مثلا اولادك جم المدارس او صاحيه الصبح كده ومقريفه ومكسله تحضري غدا، فالاكله دي علشانك. انا بعملها دايما لما بكون مكسله ان انا اعمل غدا زي النهارده، كله في حله واحده. مش هياخد مني 10 دقايق تحضير وهيكون جاهز ان شاء الله. والاحلى بقى ان احنا هنعمله باقل من نص فرخة. هنغدي البيت كله وهوريكم ازاي بنقطع الفراخ بتاعتنا علشان نعمل وجبات تكفينا طول الشهر، وازاي اقل من نص فرخة النهاردة هنحضر الغدا ويكفينا كلنا. يلا بينا بقى نسمي الله ونصلي بينا على الحبيب ونشوف هنعمل ايه مع بعض النهارده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اول حاجه زي ما شفتوا انا جبت 3 طماطمات كده فرمتهم في الكبه، او ممكن تعملوهم على المبشره، وبصليه برضو فرمتها. وجبت جزرايه وعملتها في الكبه. المفروض الجزرايه ابشرها بالمبشره، بس بصراحه انا في اليوم ده كنت مكسله، يعني كويس ان انا عملت غدا. فقلت لسه هوسخ مبشره وابشرها، لا هعملها في الكبه كده وخلاص. تمام. في الوقت ده بقى انا كنت اليوم ده جايبه فرختين، فكنت نقع الفراخ بتاعتي في دقيق وملح وليمون على ما حضرت الخضار بتاعنا، وسبت الفراخ منقوعين فيه شويه. وهبدأ بقى ان انا اجيب الفراخ واقطعها. دول كانوا فرختين. الفرختين دول كانوا وزنهم تقريبا 4 كيلو 900. الكيلو عندنا ب72 جنيه. كانت الفراخ قطعة معايا 365 جنيه، علشان نحسب دلوقتي ونشوف كل وجبة كلفتنا كام. بالنسبة للفرختين انا رحت قاسمة اول فرخة كده بالنص زي ما انتم شايفين، الاوراق لوحدها ودي الصدور. بروح شايلة من الصدر كده الاجنحة، وكل جناح شايل حتة من الصدر، يعني اخلي الجناح كده من فوق شايل حتة لحمة كده. وبروح برضو شايلة الرقبة وشايلة الجلد بتاع الفراخ، واقسم الصدر بتاعي كده لنصين. كده انا عملت معايا وجبتين. وانا عملت معاكم على القناة قبل كده فوق من 50 وصفة بصدور الدجاج، يعني فوق من 50 وصفة بربع فرخة. ازاي نحضر غدا يكفي من 5 ل6 افراد، يعني ربع الفرخة ده مش قليل، ممكن تدخليه في اكلات كتير جدا. تمام. نص الفرخة التاني بقى انا خدت منه الدبابيس، وباقي الجزء ده هو ده اللي هنحضر بيه الغدا. عندك كذا طريقة تقطعيه بيه على حسب عدد أفراد الأسرة. لو انتوا مثلا 3 أشخاص ممكن تروحي قطعاه بالشكل ده، والجزء اللي في النص ده نسيب فيه يعني لحمة، يعني ما نخليهاش العضماية بس، لا ناخد جزء من اللحمة من هنا مع من هنا، مع جزء الرقبة ده، مع جزء الأجنحة كمان شوية هزوده للكيس بتاعي. وفي الآخر هتلاقيها وجبة حلوة معاكي. الوجبة دي على فكرة مش قليلة، لأن الفراخ بتاعتنا وزنها مش قليل، يعني فرخة 2 كيلو ونص. وعلى فكرة أنا بحب أجيب الفراخ بتاعتي يكون حجمها كبير، علشان تطلع معايا وجبات أكتر والهدر فيها يبقى قليل. يعني اوقات بجيب الفراخ بتاعتي 3 الا ربع او اكتر من كده. كل ما كان حجمها اكبر كل ما كان افضل بالنسبة لي، بس ده الوزن اللي انا لقيته يومها. تمام. الفرخة التانية انا هقطعها بنفس الطريقة بالظبط. لما بيكون عندي 3 فرخات بغير تقطيعة الفراخ، يعني لما بيكون عندي 3 فرخات بعمل اطباق بانيه، بخلي الاجنحة كلها على بعضها في كيس كده تبقى وجبة. لكن الفرختين الاجنحة مش هتنفع تبقى لوحدها في وجبة، لان مش هتكفي. فعلشان كده دايما الفرختين بعملها التقطيعة دي. لكن لو جايبة 3 فرخات لا، بعمل تقطيعة تانية خالص، وان شاء الله ابقى اوريها لكم يعني. بالنسبة لنص الفرخة بقى التاني، لو انتوا مثلا عددكوا 4 افراد ساعتها، او 5 افراد مثلا، ساعتها مش هينفع نقطع الورك بنفس الطريقة الاولى. وانا بصراحة بفضل التقطيعة دي اكتر. بروح عاملة ايه، برضو واخدة الدبابيس كده، وكل جزء من الورك ده بقطعه على قطعتين. وعلى فكرة زي ما قلت لكم القطع مش صغيرة، لان الفراخ وزنها كبير، يعني انا مش جايبة فرخة مثلا 1.5 كيلو او 2 كيلو، لا الفرخة بتبقى يعني المفروض فوق 2.5 كده ولا حاجة. فبروح قطع كل واحدة كده على 2، وكده بقى معاكي 4 قطع. وزي ما قلت لكم لسه الوجبة دي هنزود لها حاجات، يعني مش هحطها في الكيس زي ما هي كده. بعد ما خلصت تقطيع الفراخ بتاعتي، انا ده الطريقة اللي بغسل بيها الفراخ على طول. بروح حاطه لها دقيق كده، وعصر عليها كام ليمونة كده، يعني انا هعصر ليمونتين او 3 مش فاكرة. وهزود لها معلقة من الملح، وهدعك الفراخ بتاعتي كويس بالدقيق والملح والليمون، وانقعها كده في مية واسيبها شوية. يعني اسيبها مثلا على جنب 10 دقايق ربع ساعة في المحلول ده.
ما بيبقاش فيه اي زفاره نهائي في الفراخ، ولا بحط خل بقى، ولا بحط اي افتكاسات او حاجات تانية. تمام. هنا انا هقطع الضافر بتاع الجناح، علشان ده بيبقى يعني زفر معانا شويه، فانا كنت نسيت اقطعه. وبرده جزء الجناح انا هقسمه على اتنين، يعني هخلي الفخده بتاعه الجناح اللي هي الجزء اللي بيبقى شبه الدبوس ده لوحده، والجزء بتاع الجناح التاني لوحده. لان زي ما قلت لكم انا مش هعمل اجنحه وجبه لوحدها. لو انا جايبه 3 فرخات كنت هعمل الاجنحه بتوع ال3 فرخات يكفوا وجبه، نعملها على وش صينيه بطاطس، او نعملها مشويه في الفرن، او نعملها تشيكن وينجز بالبافالو صوص. انا عملت معاكم الاجنحه بطرق كتير قبل كده. تمام. هركن بقى الفراخ بتاعتي في المحلول ده شويه كده، وبعد كده هشطفها تحت الحنفيه كويس، واصفيها بقى من اي ميه او حاجه زياده يعني موجوده فيها. وهنبدا بقى ان احنا نعبي الوجبات بتاعتنا. وزي ما قلت لكم انا حطيت ملح، يعني حطيت دقيق وليمون وملح. الملح بيخلي لحمه الفراخ تشد معاكي كده، وبتبقى حلو. بالنسبة للصدور زي ما شفتوا انا معايا 4 تربع كده، كل صدر من دول يعمل معايا وجبة تكفي 5 و6 افراد ياكلوا ويشبعوا. زي ما قلت لكم هتلاقوا على القناة فوق من 50 فكرة بربع فرخة. يعني ما شاء الله محدش يستصغر الصدر ده. لا ده احنا بنعمل منه، يعني الناس اللي متابعين القناة عارفين ان انا بربع الفرخة ده بنحضر اكل كتير كمان. ممكن نعمل صينيه بطاطس محشيه بالفراخ، نعملها نجريسكو، نعملها في اللازانيا، ندخلها بقى في كريب، في بيتزات، في حشوات. يعني افكار كتيره نعمل بيها كفته، بانيه، الحاجات دي مع المكرونات كده يعني. تمام. بالنسبه للدبابيس انا هاخد كده ال4 دبابيس مع بعض، مع ال4 اجنحه اللي هو الجزء اللي فوق اللي شبه الدبوس ده. دول برضو ممكن نشويهم مع بعض، ممكن نعمل بيهم اي وجبه. وزي ما شايفين الكيس يعني مش صغير. بالنسبة بقى لباقي الورك اللي هي الأجزاء اللي أنا قطعتها دي أنا بعينها مسلوق. يعني بحب كده إن أنا أسلق فراخ وأعمل شوربة جنب شوية رز وطبيخ أو جنب محشي. فمش معقولة يعني كل الأكل هيبقى نواشف كده أو بصدور الفراخ، لا أساسي لازم يبقى فيه شوربة. فالأجزاء دي مع الرقبة، جزء الرقبة أنا بقطعه على 2 برضو، لأن بيبقى فيه جزء كده ما بين الصدر فيه برضو كمية لحمة كويسة، مع جزء الجناح اللي فوق. حابة تزودي مثلا الكبدة والقناصة، لو عندكم مثلا بيبيهات او اطفال صغيرين بياكلوها ممكن تزوديها مع الوجبة كده يعني. ممكن نقطع التقطيعة دي اللي هي بنقطعها على 4 قطع او 3 كبار. انا بصراحة بفضل التقطيعة دي اكتر. وده اللي انا هحضره غدا النهارده. والكبد والقوانص برضو انا هحطها في كيس لوحدها كده، وهما كبد وقوانص بتوع فرختين بس. فبستخدمهم في ايه بقى؟ ممكن اعمل بيهم رز بالخلطه كده، لسان عصفور بالكبد والقوانص، او نزود الكميه كده نعملها طاسه كبده بالمكعبات البطاطس كده، بتبقى اقتصاديه وموفره جدا. عملتها معاكم برضو قبل كده. وكده خلاص يعتبر انا عملت ال8 وجبات بتوعي. وزي ما قلت لكم كلفوني 365، لو قسمناهم على ال8 يعني الوجبة هتقف معاكي تقريبا ب45 جنيه ونص، يعني 45 جنيه يا بلاش. وبصوا الواحد كل حتة فرخة زي كل فرخة كاملة. الواحد أول ما بيقوم من على الأكل كده ويحمد ربنا واغسل إيده خلاص، يعني ما بتفرقش بقى أنا كلت حتة قد إيه. هي المهم إن يبقى فيه بروتين كده على الأكل، والأطفال بيحبوه كذا مرة يعني في الأسبوع. فعلشان نعمل مرتين كده ولا حاجة في الأسبوع، بجانب مرة مثلا سمك، مرة نستخدم ربع كيلو لحمة مفرومة، وتلاقي الأسبوع كله بقى فيه أكل حلو معانا يعني. تمام. بالنسبه للغدا انا بصراحه كنت مكسله خالص، ما كنتش ناويه اعمل غدا. بس لقيت بنتي كل شويه جعانه جعانه، فقلت مفيش غير الاكله المنجزه دي، هي دي اللي بتبقى حل لكل الازمات بجد والله. لما اكون يعني مش ناويه احضر غدا ولازم اعمله، مفيش غير دي اللي بتيجي في دماغي. فروحت جايبه الحله بتاعتي، حطيت فيها معلقتين من الزيت كده، مع معلقه من السمنه. انا بصراحه ما كانش عندي سمنه يومها، فحطيت مكعب من الزبده. وهحط الفراخ بتاعتي، انا عاوزه الفراخ تتحمر كاني بحمرها كده. في الوقت ده انا هعمل سلطه الدقوس، طبعا ما نستغناش عنها جنب الاكل النهارده. فبروح جايبه كام طماطمايه، احط عليهم مثلا 3 4 فصوص من الثوم، قرنين شطه كده لو بتحبوا الحاجه سبايسي، على حسب انتوا بتحبوا الحاجه سبايسي ازاي. معلقتين كده من الكزبره الخضراء، انا بستخدم الورق بس من فوق كده. وهعصر عليها عصير نص ليمونه. وهزود لها بقى ملح، وهزود لها رشة كده من الفلفل الأسمر، ونص معلقة صغيرة من البابريكا. وهضرب الكلام ده كله في الكبة، بس هزود له الأول معلقة من الخل، يبقى احنا زودنا ليمون وخل. تمام. وهضربه في الكبة ضرب متقطع، أنا مش عاوزاه زي العصير أو مية، أنا عاوزاه كده يبقى زي المبشور معانا. تمام.
وهنا انا زودت برضو معلقتين من الزيت. هي المقادير ان شاء الله انا هكتبها لكم في صندوق الوصف تحت يعني. هضربه كده ضرب متقطع، وفي النص هدوقه هشوف لو محتاجه بقى حاجه، محتاجه ازود ملح، محتاجه ازود ليمون، محتاجه ازود خل، يعني الحياء بتاعها بنظبطه بعد ما بدوق. واروح مديها ضربه كمان في الكبه، وكده خلاص الدقوس بتاعنا بقى جاهز. يعني انا ما بستغناش عنه جنب الاكله دي. احنا النهارده ان شاء الله هنعمل كبسه الدجاج السعودي، بتبقى في حله واحده كده. هنشوف طريقتها ازاي. الفراخ بتاعتنا بقى بعد ما اتحمرت وخدت لون تحمير كده بروح مطلعاها. في ناس مش بتحمر الفراخ كده، وفي الاخر بتاخد الفراخ بعد ما تستوي تحطها في صينيه تدخلها الفرن تحت الشوايه. طب وليه الليله دي كلها يا جماعه؟ ايه اللي يخليني بعد ما اسوي الفراخ ادخلها الفرن بقى واستنى فرن يشوي واوسخ مواعين؟ لا، كله كده في حله واحده. انا طلعت الفراخ بتاعتي علشان اعرف اشوح البصل كويس. فطلعتها في طبق كده، وهحط بقى البصلايه بتاعتي اللي انا كنت فرماها مع البهارات الحصى، وهقلبهم في الزيت لحد ما البهارات الحصى تنزل الزيوت العطريه اللي فيها. بحط ايه؟ بحط ورق لورا، لومي، قرفه سيجار، كام فص حبهان كده، بس اعرفوا حطيته كام حبهانيه علشان نشيلهم في الاخر علشان ما يجوش في طبق حد. تمام. هشوح البصل كده لحد ما البصل يدبل معايا كده، والبهارات العطريه البهارات الحصى تتحمص معانا شويه كده. حطيت قرن الشطه، وهنزل الجزر بتاعي. الجزر زي ما اتفقنا المفروض انه يكون مبشور بالمبشره. بس انا ضربته في الكبه، وهسيب معلقه جزر مبشور كده على جنب، يعني مش هحط كل كميه الجزر. ولو ما عندكيش جزر عادي، يعني الوصفه مش هتقف على الجزرايه اللي احنا حطيناها. بشوح الجزر مع البصل شويه، كل حاجه بحطها بديها حقها في التشويح كده دقيقه ولا حاجه. رحت نازله بالطماطم المبشوره بتاعتنا. وهزود لها بقى البهارات. انا ما بحطش البهارات البودر في الاول علشان ما تتحرقش معايا وتمرر الاكل. انا بحب اضيفها كده فوق الطماطم. حطيت ايه؟ حطيت ملح، وحطيت فلفل اسمر، وحطيت كاري، وحطيت دي كانت بهارات رز موجوده عندي جايباها من عند العطار. وهحط السبع بهارات. حطي معلقه صغيره من كل حاجه او نص معلقه صغيره كده. وهحط برضو توم باودر وبصل باودر. اي ميكس بهارات بتحب طعمه عندك ضيفيه. انا بالنسبه لي ضفت كده مكعب من المرقه، هي كانت موجوده عندي يعني، لكن مش هشتريها تاني خلاص علشان في المقاطعه. فهزوده ليها. مش هتزودوا مثلا مرقه زي ما قلنا هنضيف بهارات رز، تضيفوا بهارات فراخ تدي طعم حلو معانا. او لو عندكم بهارات كبسه حطوا منها معلقه كبيره كده. يعني الكبسه بالذات بتحب ان بهاراتها تبقى كتيره شويه علشان تبقى تطعم معانا في الاخر كده. فاي ميكس عندكم من بهارات حابينه ضيفوه، يعني انا مش هنوقف الاكل على حاجه. هسيب الطماطم تتسبك مع الجزر والبهارات كده برضو دقيقتين 3، وبعد كده هنزل فيها الفراخ بتاعتنا اللي احنا حمرناها. وهقلب بقى الفراخ مع الطماطم بتاعتنا دي مع البهارات مع كله كده، وهغطي عليها واسيبها 5 دقايق برضو تتشرب من طعم الطماطم والبهارات اللي احنا حطيناها. ولو حابين تضيفوا معلقه صلصه زودوا معلقه صلصه، بس انا ما كانش عندي يومها صلصه. بعد 5 دقايق كده هبدأ ان انا انزل المية بتاعتي. انا النهاردة هستخدم رز بسمتي، لكن نقدر ان احنا نعملها برز مصري، وانا قبل كده عملتها معاكم برز مصري عادي. لو هتستخدمي رز مصري كل كوبايه رز بتاخد كوبايه ميه، لكن الرز البسمتي انا بالنسبه لي الرز اللي انا هستخدمه النهارده كل كوبايه رز بتاخد كوبايتين ميه. فانا حطيت 4 كوبايات ميه لاني ناويه ان شاء الله اعمل كوبايتين من الرز. بحط الميه بتاعتنا وبسيبها كده تاخد غلوتين مع الفراخ. بس هي الفراخ كده كده مش هتاخد وقت في التسويه، لان احنا حمرناها في الاول وسيبناها 5 دقايق مع الطماطم تتسبك. مجرد ما هتاخد غلوتين كده خلاص تعتبر استوت، ولسه كمان هنزود لها الرز ونسيبها تكمل التسويه مع الرز. فيدوبك غلوتين وكده. ودقت برضو الميه بتاعتي اشوف لو محتاجه ملح ولا لا. وحطينا الرز بتاعنا. انا الرز غسلاه بس مش نقعاه، وهسيبه كده على نار عاليه لحد ما يبدا يتشرب الميه بتاعته. بروح مدياله تقليبه. ما تستنوش الرز يتشرب كل السوائل اللي فيه علشان ما يلزقش معاكوا في الارضيه كده، علشان هو فيه طماطم، فاي حاجه فيها طماطم او صوصات بنقلبها وهي فيها كده نسبه ميه بسيطه. وبنوطي عليها النار يعني. وبعد كده بقى هروح مزوداله شويه كده من الزبيب اللي انا غسلاه، ومعلقه الجزر المبشور اللي انا كنت سايباها في الاول. في ناس مش بتحب الزبيب مع الرز، بس بجد بيبقى طعمه حلو قوي في الكبسه.
هغطي عليه بقى واوطي النار واسيب الرز بتاعنا يكمل التسوية على الهادي، وزي ما قلت لكم نوطي عليه النار وهو لسه فيه نسبة مية علشان ما يلزقش. الرز بقى كان خلاص يعتبر كمل التسوية بتاعته كده. هحط بقى الدقوس بتاعنا في الاطباق، وانا بصراحه بحب ازود منه لان الاكله ما تحلاش غير بيه، ويا سلام لو احنا عاملينه برضو سبايسي شويه كده. كده الكبسه بتاعتنا خلاص بقت جاهزه. هاخد بس شويه الزبيب والجزر اللي على الوش دول شويه منهم كده علشان ابقى زين الاطباق، وبعد كده بقى هقلب كله في بعضه، وهطلع الفراخ بتاعتي برضو في طبق على جنب على ما احط الرز، علشان بس اقدم الطبق بشكل حلو، يعني عشان احط قطع الفراخ على الوش. تمام. زي ما قلت لكم، انا اقل من نص فرخه ده انا بحب ان انا اسلقه واطلع منه شوربه، بس في اليوم ده انا كنتش ناويه اعمل غدا. فاضطريت بقى عشان خاطر بنوتي جعانه ان انا احضر غدا، فقلت لسه هسلق واعمل شوربه واكيد هعمل جنب الشوربه حاجه يعني، فقلت لا دي هتنجزني وفي حله واحده زي ما انتم شايفين. وعلى فكره هي في تحضيرها بالظبط 10 دقايق تحضير، وهتروحي بقى تقعدي وتسيبيها مثلا تستوي، هتاخد مثلا في السوا مثلا تلت ساعه 25 دقيقه على حسب تسويه الرز معاكي. الرز بتاعنا مفلفل ونسري، وزي ما قلت لكم كل نوع رز بيختلف، يعني في انواع رز بسمتي كل كوبايه بتاخد كوبايه ونص ميه. ولو هتستخدمي رز مصري حطي لكل كوبايه رز كوبايه ميه. تمام. ايه تاني عايزه اقول ايه تاني؟ بس كده غرفنا الاطباق بتاعتنا. على كل طبق كده حطيت الفراخ وشويه بقى من الخلطه اللي هي بالزبيب والجزر دي على الوش. والغدا بصراحه كفه، احنا كنا 3 اشخاص كبار ما شاء الله، وبنوتي حطيت لها في طبق لوحدها كده تاكل. يعني الاكل كفه 4 افراد، وبصراحه كلنا وشبعنا، يعني الوجبه مش قليله كمان. وبس ده كان الغدا بتاعنا النهارده، اتمنى انه يعجبكم، واتمنى ما اكونش طولت عليكم. والفيديوهات يا حبايبي في النازل اليومين دول مش عارفه ليه، مش عارفه ما بقتش الفيديوهات تعجبكم ولا ايه، فلو حابين نوعيه فيديوهات معينه اكتبوا له في التعليقات. لو عجبكم الفيديو ده بقى ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. اشوفكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله.